بسم الله. السلام عليكم خوت. المهم عندنا هنا اوتوكاد 2021. المهم باش ما كنتي خدام ماشي مشكل، اي فيرسيون كنتي خدام بها ماشي مشكل. عندنا هنا غندير نبداو من الفوق ولا من التحت بحال نحط انا واحد جوج ديال لي سيركل. عندنا السيركل الكبيرة فيها ديامتر 80. انا غندير هنا دي، غندير دي اولا ديامتر بحال باش تقول لي بلي غندخل الديامتر هنا. ندير ديامتر 80 باش يدخل بالرايون، دخل بالرايون ماشي مشكل. اونطخي عاوتاني باش طلع لك نفس الكوموند. عندنا الرايون ديامتر 45، يعني غنديرو دي عاوتاني وغنديرو 45. عندنا غير عندنا واحد البياسة عاوتاني هنا، واحد الشونفرة هنا ولا واحد القطعة كاينة تما شحال هابطة. عندنا من الميليو، يعني من السونتر ديال السيركل حتى لهنا عندنا 28 ونص. نمشيو نديرو اللين ونمشيو غنديرو تقرب هنا ليكستريميتي ديال السيركل، يعطيك واحد البوان ديال لاكس وغتهبط. هو غيحسب لك من هاد البوان هادي لهنا شحال. انا غنقول ليه 28 ونص. هو عطاني هاد البياسة هاد البلاصة هنا. البياسة هنا فيها 11، ديك التويشي هادي لهنا فيها 11.5. 11.5. انا غندير 11.5 وندير لها ديبلاصي من هنا لهنا. دابا هي جات في الميم ديريكسيون مع السونتر. بقات لينا غير نديرو لين نطلعو واحد شوية هكا، نعاودو نديرو لين اخر هكا، نمشيو غنديرو اجيستي، غنحيدو هذا وغنحيدو هذا وغنحيدو هذا. فوالا المهم هاد المورسو هذا حنا كملناه. نهبطو حنا نبداو من التحت باش حيت عندنا واحد جوج ديال لي رايون هنا نخدمو بوحدو، كل حاجة بوحدها. غندير واحد جوج ديال لي سيركل. السيركل بعيدة من السونتر لتحت ب160. 160. عندنا وحدة فيها الديامتر 45، ونعاودو نديرو سيركل اخرى وعندنا وحدة فيها الديامتر 22.5. في نفس الوقت غنديبلاصيو هادشي. عندنا هنا من السونتر 57، يعني راه نفس الديريكسيون عندنا بحال 57. وهاد نفس البياسة غنعاودو نديرو ليها كوبي من هنا لهنا 114. دابا حنا صايبنا هاد لي سيركل هادو هادو هادو، ونعاودو نصايبو واحد السيركل اخرى عاوتاني هنا الديامتر ديالها 58. تي اونطخي 58. فوالا هاد السيركل اللي كاينة هنا راه هي هادي اللي كاينة هنا، غير هو انا دابا ما نقطعها ما والو حتى نبدا نصايب شي لاخر عاوتاني. المهم الا شفتو هنا مزيان، هنا راه ما عندكش الرايون ديال هاد الارك هنايا ولا هاد السيركل، ما عندكش الرايون ديالو. وحتى ملي حتى يعني المشكل غير في هادو ملي غتشدهم. اما هادو راه كدير راكورد، يعني هاد الكوموند هادي كتجوانيهم كيف ما هادي انا نسيتها بحال هكا. كدير راكورد بوطون دروات، كدير رايون، كتدخل رايون بحال هنا عندك 45 اونطخي، كتسيليكسيوني الاولى والثانيه كيدير لك واحد الراكورد بيناتهم. ولكن بالنسبه لهادي ما عندناش كيفاش نديرو لها. الحل الوحيد هو اننا نخدموها كيكونكي، نديرو رايون بار 3 بوان صافي. يعني غنمشيو مثلا لهاد البوان هنا تقريبا، مثلا هنا تاخد 3 بوان ديالك تقريبا هكا، تمشي للراكورد ودير اغ اللي هي رايون،
ودخل رايون 34 الأولى الثانية. فوالا قولك هاد جوج غدير ليهم كوبي سبيسيال، غدير ليهم كوبي باغ ميغوار كا اونطخي. انت ساليتو هادو قولينا دابا لي في الميليو، لي في الميليو غنخدمو بعدا على هادي نديرو ليهم اجيستي لهاد البياس هادي. فوالا خصنا نحيدو هاد الرايون هذا. هنا 58 الرايون 58 تخي. بقات لنا نديرو لها اجيستي. خصنا نديرو واحد السير اخرى عاوتاني. الا جيتي تشوف عاوتاني هنا ما عطيناكش الكوطاسيون عاوتاني، عطيناك غير لي رايون هنا، لي رايون هنا، لي رايون يعني غتخدم عاوتاني كيلكونك، فهمتيني؟ يعني كاين واحد البياسة بعدا فيها بزاف ديال لي كوطاسيون مكاينين بزاف ديال الحوايج. المهم ماشي مشكل، دابا بحال غنوريكم هاد البياسة غتعرف كيفاش دايرة وصافي. اما خدمتها بالنسبة لواحد يلاه كيتعلم هادي بزاف معنكش عليها هادي. تمشي تاني غدير واحد دير واحد الرايون عاوتاني هنا، تخلي تقريبا واحد شوية، تحط البوان الاخرى ولا نصيبو واحد لالين حتى عندنا واحد 34 من هنا، 34 نخليو لين هكا. ديك الساعة نحطو داك الارك ديالنا هكا، نحطو البوان الاخرى تقريبا هنا، ونعطيو الرايون شحال تقريبا هكا. مشي تاني غدير راكورد لي هو الرايون غيكون 18 اخ 18 الأولى، هو غيجي العكس هكا. حيت إلا خديت هذا وهذا كيعطيك الرايون هكا، إلا خديت هذا وهذا كيعطيك هكا. نمشيو نشدو هذا غنديرو ليه كوبي بار ميغوار. عندنا هنا واحد لا كوموند هنايا خصنا ديزاكتيفيها، ناخدو من الميليو هكا، نديرو عاوتاني الراكورد. حيت دابا الراكورد راه مبقيتش كندير رايون حيت نفس لي ديمونسيون داخلين ديجا واخد هو 18 هنايا. سيليكسيوني هذا وهذا، فوالا صايبنا هادي غيبقى لينا هاد الراكورد عاوتاني الرايون 18 اللي هو تاني نفسو، تعود دير هكا. فوالا بياسة سالات. المهم انا قلت لكم بلي خدمت هنا بلي ديمونسيون كيلكونك، حيت بزاف ديال لي ديمونسيون هنا ناقصين.